السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم نروح على كاك يمن وكاك حمود. كاكا، من وين انت؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. جايبنا أنا اليوم؟ موجود باش جايب لك كاك مصطفى باو هاي ما شاء ايام الله، كلها ما شاء جايب ابو الورد. اليوم هاي أيام. اليوم شيء تحفة تحفة منزل، ما شاء الله. شوف، ما شاء الله. ما شاء الله. بس شوف لوش. القماش، بس شوف الزنجير، حتى الزنجير ما يبين. شوف الميداليه، ما شاء ما الله. شاء كاك الله. مصطفى. يعني ما مبين على زنجير انا يعني عبالي ينلبس. لا، مو لبس، هي عافيه، ما بي اي عافيه. والله ما يبين. ما يبين، كل شيء بيه. سبحان الله. يعني كل شيء فشي حلو. جايب شيء غريب. لكم أنا توب كباري. ولوب. كباري. اخ، اي والله عافية. عافية هذول. والله هذول طاقين. هذا حاس خاصة لابسه ذهب، ما شاء الله، ايش قد تقولها. تحفة تحفة والله، ما شاء الله. شوف الردان، ما شاء الله. طبعا هو شوف الشغل الردان وين مالك يعافيك يا كاك مصطفى. شوف الشغل الردان على مالك. الطرف منه بس. اطرافه وهاي كلش طرف حلو. ما بي إيه. وهذاك الطرف بي. شيء حلو غريب كاك يمن، العنوان بالضبط. عنوان دوم بالضبط. يسالوك. من ترجع هذا العنوان. اول ما تدخل أول ما الجسر تطب، اول وهذا محل هو سوق الجديد، الجسر الجديد. الجسر الصغير قبل وين مقابلك كان؟ يمن وحمود ايطالي. وعاش يدك كاك مصطفى حبيبي. عيوني عيوني. عاش كاك يدك يمن. قلبي. عيوني.